السلام عليكم الاخوة والاخوات، في فيديو جديد غنحاولوا نحلوا هذا الكيف هذا، ما كيتحلش. هو نحاولوا نقطعوه، نديروا هاد التجربة هذه. كتشوف بزاف ديال الناس كيديروها، نشوفوها واش اصلا مزيانه وناجحة 100% ولا ما ناجحاش. غنحاولوا نديروا طريقه مغايرة عليه. الطريقة باش كيتحل هذا الموس ومطرقه، ماشي باش يعاود يرجع يتكون، تعاود تبع البلاصة ديالو كيكمل. زيد زيد قرب هنا، كتحيد هاد الحاشية بعدا، هي هادي اللي قربنا قربنا. بحال هكا كنبقاو ندورو بيه كامل. هذاك ها هو فرقناه، يعني من هنا يقدر يتجمع احسن من ديك التقطيعه ديال هنا، لان التقطيعه ديال هنا ما كيكونش صحيح، لكن هنا عنده واحد الحواجز اللي شادينو وباقين واحد النيوفه اللي غيدخلو هنا، يعني خصو غير باش طاندا بشي حاجة غيرجع يركب مزيان. وها هو مقطع، ها كله، ها شتي النيف ديالو كيف باقي داير. فمن الاحسن disque رقيق تركبو في لامون وتعرف كيفاش تقطع، ما تهبطش حتى لتحت، غتقطع غير ال traçage وراه غادي يرجع يركب صحيح. لان هاد الحافة هادي انت وذكر اللي كيركبوا هنا هما اللي غيشدوا الكيف وغيشدوه، لانه خصو شي حاجة تربطو هكا راه شاد صحيح، ماشي بحال الاخر ماشي garantie، كيقدر يتحل. الحجرة ثقيلة كتبدا تجر الجهة والموتور ثقيل الجهة الاخرى، كيبدا ال vibration كتحرك، كيقدر يتحل. هذا غيخدم ان شاء الله garantie. هاد الكيف jetable وحنا حليناه من التلاقيه الاصلية وخلينا ليه هاد النويفات باش يبقى يشد، باش كيتحط هذا احسن من هذاك اللي كيتقطع من الفم الاخر. راهي من بلاصتو، شتيه بلا كولا بلا والو، ها هو محطوط في بلاصتو. يعني التقطيعه من تما من الاحسن انك تقطعو من هنا باش كيبقى فيه واحد النيف زيت كيبقى يشد. ها هو شتي، ها هو هاد النيف هذا كيدخل هنا صافي. صافي، هذا مزيان. بدلنا ليه ال croisé ديالو، راه ناضي، صافي غير رجع يركب. غنديرو ليه فيسات هنا غير هادي، هاشتي هادي كتعاون تشدو هادي. او غندير ليه vis هنا، vis في البلايص اللي فيهم شوية فين نشد فيسات، وكروشيات ديال الطوله اللي كيتكروشاو هنا، ومع السيليكون غيطلع احسن من تقطيعه من هنا وما يجيش garanti يشد مزيان.